مثلا عقود مدربين منتخب ناشئين انتهت، اكو واحد سائل بيهم؟ غير تجدد عقودهم، غير عندهم بطوله غرب اسيا، غير يعرفون نفسهم باقيين. من يروح الاتحاد يروح لهم للساحه، يقول لهم تعالوا جددوا، غير هم. شنو؟ اكو لا لا لا. لا لا، اعرف كل رياض ما تعرف فيها. لا لا والله ما تعرف فيها. لا لا، ما تعرف فيها، انا اعرف فيها. لا لا. لا لا، هذا ما مو صحيح، ما يصير، مو صحيح. لا لا. حبيبي، لا حبيبي، انا خلي شنو؟ انا الان مدرب خلص عقدي، انا الان مدرب. رياض حبيبي، ترى كابتن احمد كاظم يوميا. المدرب موظف بالاتحاد، صح؟ حبيبي، هسه ما يدري هسه. منظومة الاتحاد تروح للملعب تجدد له، يجي هو. دقيقة دقيقه، رياض، هسه عيسى كيهام الجمهور خليك. انا دخل بصديقك. انا اقول لك. احنا لا لا. دخل خدمك، هسه خلى خدمك، انت مثل واحد الخدمة اخي. هسه انا جاي اقول لك خلصت عقودهم عندك من كل هاي الكلاوات اللي جاي تسلطها علينا. خلصت. ما كلاوات ميثم. يا بس اسمح لي، اسمح لي، هسه عيفك من هاي. هسه مو هسه لا، والله كلاوات. لا اسحبها. والله العظيم، والله العظيم. انت قاعد تحكي تكسب بيه الجمهور. ليش تكسب بيه الجمهور؟ حبيبي، زين ابو زين ابو زين ابو زين. احكي عدل ميثم. عمي، انت لا تزين الجمهور. زين. لا تنسحب هالكلمه، والله العظيم انا ما انسحبت، تحكي غيرها، اقسم بالله. ما تسحبها والله العظيم، انا سحب من البرنامج. لا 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 لا، ناس تحكي بهالطريقه. لا لا لا. ابو زينب. ابو زينب، اقول لك يعني انت صار لك ساعة صيح يا الجمهور. صيح، انا محترم نفسي. صار لك ساعة صيح يا الجمهور. لا صار لك ساعة تحكي يا الجمهور. شنو كلاوات؟ ابو زينب. لا. ابو زينب. ابو زينب. ما ابقى دقيقه. شنو الاسلوب هذا؟ استريح كابتن عدنان. خلينا نكمل لك. زين. شوف. طبعا نعتذر بالنسبة للجمهور على اسلام. بالنسبة لقضيه الناشئين، انا يعني واقف على كل تفاصيلها للامانه، لهذا انا من نحكي احكي بكل تفاصيل. زين. شاء من شاء وقبل من قبل، يعني واقع حال منتخب الناشئين مهمل. هذا الحكي، شوف قضية عقودهم من خلصت العام الماضي، هم كذلك بعد الشد والجذب ومراجعة للاتحاد وتذكير وهاي، يلا تجددت عقودهم. هم حالهم حال المدربين الوطنيين. ليش يعني ليش هذا اتذكره؟ ليش هذا كل طلباته منفذه وهذا مهمل؟ ها يلا عود تروح، وبعد من ترجع من البطولة نجدد لك عقد. وين اكو مدرب يروح يشترك ببطولة وما مجددين عقده؟ ترى هذا كلام ما مقبول بصراحه. هذه بدائيه. هاي واحد. اثنين، انا بدي اسالك بالله، عقد الليغا بالنسبة للفئات العمرية شو استفادنا منه؟ اسلام، عقد الليغا للفئات العمرية ايش قد مضى عليه؟ سنة؟ ايش قد مضى عليه؟ مضى عليه سنه، ايش قد دافعين عليه؟ ايش قد دافعين عليه فلوس احنا؟ انا ليش اقول لك؟ شوف، انا من اكثر المدافعين عن الاتحاد وما زلت. اتحاد كره القدم عنده تفاصيل جيده، عنده قفزات نوعية بالعمل. دوري نجوم العراق، ايش قد ناس حكت عنه، انا اشوف انه اتحاد كره القدم حقق طفرات نوعية به. اما انه انا اجمل قبيح الاتحاد لانه انا يعني مقتنع بعمل الاتحاد، الاتحاد به اخطاء، به سلبياته وايجابياته. جزء من سلبياته انه اهماله للفئات العمرية، وهذا الحكي انا حاكيه بوجود الكابتن عدنان درجال، يعني مو بس بوجود رياض يعني. ثم انا متاكد اخوي وزميلي رياض هاي عصبيته غير مبررة للامانه، لانه واقع حال منتخب الناشئين هو يعرف، انا قريب عليه، منسق اعلامي وما زلت متواصل ويا منتخب الناشئين واعرف كل تفاصيله. فلي يعني لا يحاول يعني يقول لك انت توهم الجمهور، لا والله، هم يحاولون يوهمون الجمهور انه الامور تصير بالانسيابيه. لا، الامور ما تصير بالانسيابيه، بدليل يعني راح اقول لك شغله استاذ، من جهة احنا نطلع المنتخب الناشئين من الفندق لان الاتحاد مطلوب فلوس، وتتوقف التدريبات 3 اشهر لان ماكو فلوس.